السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي أعزائي، رجعت لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد على شغلة طيبة كتير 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 بحبها الكبير والصغير، وأنا هون جربتها بالبيت وعجبت الكبير والصغير وانبسطوا عليها كتير وحبيت شارككم فيها. سهلة كتير، ما بدها شيء. زبدة فستق بينات باتر شلون نساويها بالبيت، هي أحسن بكتير إنه تساوي بالبيت ما إنه تشتروها من السوق جاهزة وحاضرة. سهلة كتير، مكوناتها كتير قليلة، وأنتم كمان بتخترعوا فيها وبتزيدوا فيها وبتنقصوا فيها اللي بدكم إياه. هذا الفستق أنا قسمته، شايفين شاب صغيرة بالطاحونه خشنه، شايفين شلون حمصته. اذا عندكم محمص كثير منيح. هذا نص كاسه بنحط لها معلقتين عسل وبنحط لها رشه ملح على حسب شو بدكم. بعدين اضافات بدكم اياها معلقتين طحينه ومعلقه معلقتين شوكولاته. فاذا بدكم تضيفوهم منيح، ما بدكم تضيفوهم مثل ما بدكم. هلا بطحنهم دقيقتين ثلاثه بالطاحونه مثل ما شايفين. صارت معجونه، شايفينها مسك الخلاط. حطيت العسلات ورشه ملح وهلا برد بعجنها. شايفين شلون صارت عجينه؟ شايفين ما احلاها، ريحتها حلوه كتير. هلا بحط لها انا الطحينه وسكرها وبرد بحطها بالخفاق. هلا بحطها بصحن. هلا حطيت عليها معلقه شوكولاته. هلا بعوده خشب بدورها. انتم شو ما بدكم فصلوا فيها. ان شاء الله تعجبكم، جربوا ببيتكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.